Bonsoir à tout le monde. Inch'Allah, اليوم نبدأ chapitre جديد. معكم بروفيسور لودي عبد الرحيم. نبدأ chapitre ديال répartition bénéfice. دونك باش نفهمو أكثر هاد الشابتر هذا ندوزو نعطيكم طابلو ريكاب كيفاش كنعدو الطابلو ولي زالمون اللي كندخلو في هاد الطابلو هذا. دونك diapositive suivante. السلام عليكم. دوك ندوزو الطابلو. فوالا الريكاب ديال الطابلو ريبارتيسيون بينيفيس. دونك اول حاجه كتكون عندنا ريزولطا ديال ليكزيرسيس هي اللي كنفرقوها. اذا عندنا عطاونا في ليكزيرسيس ولا في البيرون عطاونا روبور انوفو سول ديبيتور. دونك اول حاجه كنقصو هو سول ديبيتور. دونك عندنا ريزولطا ديال ليكزيرسيس غنقصو منها روبور انوفو سول ديبيتور كيبقى لنا ريزولطا نيت ا ريبارتي. دونك هادي هي اللي كنفرقو ريزولطا ا ريبارتي. اول حاجه عندنا ايطاب ا هادي كما كتساوي ايطاب ا كنقصو ريزيرف ليغال. شحال كيساوي ريزيرف ليغال؟ وهاد الريزولطا ديالها تخرج لنا هنايا بعد ما كنقصو منها سول ديبيتور. شنو كيسنا المونطون كنضربو في 5%. دوك الريزولطا مضروب في 5%. دوك المونطون اللي كنخرجو ريزيرف ليغال كنزيدو عليه الريزيرف قديمه افون ريبارتيسيون بينيفيس والتوتال ديالهم كامل ما خصناش نوصلو 10% الكابيتال. مثلا انا عندي كابيتال 300,000 درهم 10% ديالو هي 30,000 درهم. في ريزيرف ليغال افون ريبارتيسيون بينيفيس عندي مثلا 29,000 درهم. دابا باقي خصني 1000 درهم باش نحقق 10% الكابيتال. لنفرض انا في الريزولطا خرجت لي 3000 درهم. ريزيرف ليغال خرجت لي 3000 درهم. ما حسبتش انا حسبت 3000 درهم جوست وانا عندي 29,000 درهم. اذا شحال خصني باش نلحق 30,000 درهم؟ خصني 1000 درهم. دوك انا واخا كتخرج لي 3000 درهم انا ماشي 3000 درهم هنا كامل 1000 درهم. علاش؟ باش خصني التوتال كامل ما فوتش 30,000 درهم. بعد كنقصو انتري ستاتيتير او لو بروميي ديفيدون كيساوي كابيتال مضروب في واحد لوطو ما كيعطيوكم لوطو وكنقصو من بعد ريزيرف ستاتيتير اذا تعطى في ليكزيرسي لي دوني. دونك من بعد كيخرج لنا السولد يعني ليكسيدون كيشيطونا الفلوس. دونك ريزولطا نيت ليكزيرسي ريزولطا نيت ليكزيرسيس كنقصو منو روبو نوفو سول ديبيتور اللي عندنا غتعطينا ريزولطا ا ريبارتير. غنقصو منها ريزيرف ليغال ولي زانتيري ستاتيتير و ريزيرف ستاتيتير كيعطينا ليكسيدون. ديك ليكسيدون كنزيدو نقصو منه ريزيرف فاكولتاتيف ونقصو منه سوبر ديفيدون. دونك الريزولطا اللي غتخرج لنا هي سولد 1 ليكسيدون 2 نقصو منه ريزيرف فاكولتاتيف ونقصو منه سوبر ديفيدون وكيبقى لنا روبور انوفو سولد كريديتور كيشيط لنا الفلوس. دونك باش نفهمو الطابلو نعملو براتيك ديال الطابلو. دونك ندوزو الديابو سويفونت ليكزيرسيس. فوالا ليكزيرسيس ديالنا. دونك عندنا ليكزيرسيس كيفاش كيقولنا في ليكزيرسيس عندنا لونتربريز سلام كي كونستيتيي افيك ان كابيتال 2 مليون درهم. عندنا 20,000 اكسيون توتالمون ليبيغي ا رياليزي ان بينيفيس نت 313 و 600. دونك عندنا توتالمون ليبيغي كاملين جابونا الفلوس. اون سي كونسيرن لافيكتاسيون دو ريزولطا لي ستاتيو بريفو شنو عندنا دوتاسيون على ريزيرف ليغال 6%. عندنا بريفي بار لا لوا يعني خصنا 5% كنضربو في الريزولطا نت دو ليكزيرسيس ونجمعو ريزيرف ليغال هذا مع ريزيرف ليغال افون ريبارتيسيون بينيفيس ما خصناش يفوتو 10% كابيتال. دونك عندنا لانتيري ستاتيتير 6% sur le capital libéré. دونك عندنا حنا الكابيتال ديجا توتالمون ليبيري دونك ناخدو 6% الكابيتال. عندنا لا دوتاسيون ريزيرف 3% sur le bénéfice net. البينيفيس نت ناخدو منو 3% sur l'excédent. يعني ملي كندوزو ليطاب الاولانيه الريزولطا نت دو ليكزيرسيس او لا بينيفيس غادي ريبارتير نقصو منو هاد ليطاب الاولاني دوتاسيون ريزيرف ليغال و ستاتيتير لي زانتيري ستاتيتير دوتاسيون على ريزيرف ليغال كيشيطونا الفلوس. دونك sur l'excédent الفلوس اللي كيشيطو et après dotation éventuelle à une réserve facultative. donc كنقصو réserve facultative. بعد réserve facultative qui sera décidé par l'Assemblée générale ordinaire, elle sera distribuée en super dividende avec l'éventualité de le report. Donc كيشيطونا الفلوس يعني هذا كيهيئك l'étape deuxième étape. Deuxième étape, pour l'exercice, l'Assemblée générale ordinaire décide de doter un réserve facultative, donc une réserve facultative,
28512. غادي ديستريبيي ان ديفيدوند جلوبال تاع 10%. شنو هو ديفيدوند جلوبال؟ هو الانتيري ستاتيتير زائد سوبر ديفيدوند بجوج بهم كيساويو 10%. حنا ديجا انتيري ستاتيتير خداو 6%، اذا سوبر ديفيدوند غتبقى 4%. Donc, la مسألة هي معروفة. Donc, présentons un tableau de répartition de résultats, sachant que le réserve légale avant répartition bénéfice 35 درهم. وعطانا réserve légale. علاش عطاونا هادي avant répartition؟ باش نزيدو عليها résultat. هنايا réserve légale لينا. مع هادي ما تعطيش 10% de capital. ما نوصلوش 200,000 درهم. Donc, passer au journal de la société, l'écriture correspondante. Donc, à l'exercice, pour noter l'exercice, on nous la correction. Donc voilà le tableau de répartition. Donc on a fait l'exercice, on a le résultat de l'exercice 313,600. Là حطوا غبا نوصل ديبيتور بعطوها شي اوتوماتيكمون كندوزو باش نقصو لي زيتاب الاولانيه. شنو عندنا في ليتاب الاولانيه؟ عندنا ريزيرف ليغال، انتير ستاتيتير، ريزيرف ستاتيتير. ريزيرف ليغال قلنا 5% من الريزولتا دو ليكزيرسيس دون لا ليميت بريفو باغ لا لوا، يعني ما فوتش 10% د كابيتال. وانا ديجا عندي 10 ريزيرف افون ريبارتيسيون بينيفيس 35,000 درهم. دونك اذا زدت عليها المونطو هذا 15,680 ما خصنيش يلحق 200,000 درهم اللي هو 10% د كابيتال. دونك ريزيرف ليغال 313,600 5%. عندنا لي زانتيري ستاتيتير 2 مليون في 6%، 2 مليون كابيتال اللي بيغي في 6% لوطو 120,000 درهم. وريزيرف ستاتيتير عطاوني 3% ديال ريزولتا دو ليكزيرسيس. دونك 313,600 مضروب في 3% غتعطينا 9,408. دونك كيشيطونا الفلوس ليكسيدون. ما قالناش ليكسيدون كاين واحد دوطاسيون ديال ريزيرف فاكولتاتيف وكاينه سوبر ديفيدوند جلوبال د 10%. شحال عطاونا ريزيرف فاكولتاتيف؟ عطاونا 28,512. دونك هنا في ليكسيدون صولد انشاطنا 168,512 غنزيدو نقصو منها 28,512. بقاتنا سوبر ديفيدوند شحال؟ عطاونا ديفيدوند جلوبال 10%. عندنا شنو هو ديفيدوند جلوبال؟ قلنا هو انتيري ستاتيتير زائد سوبر ديفيدوند. عطاونا 10%، دازونا 100 غتبقى 10 ناقص 6 نزولو ديك البورسونتاج. دونك 10 ناقص 6 هي 4 في 20,000 نوم داكسيون غتعطينا 80,000 درهم. دونك خدمنا هنايا لو شيفر اونتي لو نومبر، ما خدمناش بورسونتاج. اذا خدمنا بورسونتاج كنعملو كابيتال 2 مليون مضروب في 10 ناقص 6 نقسمو على 100. ديك 100 في 6% 10%. دونك 2 مليون مضروب في 10 ناقص 6 نقسمو على 100 تعطينا 80,000 درهم. دونك شحال كيشيطنا غوبو نوفو سول كريديتور؟ 60,000. كيفاش جبنا 60,000 درهم؟ ديك 313,600 اللي عندنا في الريزولتا نيت ناقصو منها ليطاب 1 اللي فيها ريزيرف ليغال انتير ستاتيتير ريزيرف ستاتيتير شطنا 168,516. زدنا ناقصنا 28,512 ديال ريزيرف فاكولتاتيف وناقصنا سوبر ديفيدوند اللي حسبنا 20,000 في 10 ناقص 6 هي 80,000 شطتنا 60,000. دونك سي سامبل، ما تسمكش شي حاجه اللي صعيبه، هي 100 نوصل 10%. ديك الساعه نشوفكم ليكزيرسيس اخر اللي تكون لوكا الريزيرف ليغال كيفوت 10%، كنشوفو شحال ناخدو. دونك فو نوتي لا ريبونس طابلو، نقلو الطابلو باش ندوزو للجورنال. دونك ندوزو دوزيام كيسيون باسي ليزيكوتي جورنال. دونك لاحظنا عندنا ريزولتا نيت ا ريبارتير 313,600. عندنا ثلاثه لي ريزيرف ليغال ستاتيتير فاكولتاتيف تتابع 114 0 ريزيرف ليغال، ريزيرف ستاتيتير مع فاكولتاتيف 115 1 115 2. عندنا اسوسي ديفيدوند ا بيي يعني لا سون ديال انتيري ستاتيتير مع سوبر ديفيدوند كتجمعهم بجوج بهم تعطينا 200,000 درهم، يعني 120,000 مع ديك 80 هي تعطينا 200,000. وعندنا غوبور نوفو 16 91 هي 60,000. دوك إلا جمعتو التوتال ديال 313,600 ها كيفاش فرقناها. هي كاين اللي مشى للريزيرف، كاين اللي نعطيوها لي زاسوسي، وكاين عندنا شاطونا فلوس غوبور انوفو صوت كريديت. دونك كنظن هادشي هذا ساهل. نحاولو تخرجو، شوفو خرجو دوزيام فوا بوحديتكم. الا ندوزو دابا لابليكاسيون 2. Donc, deuxième exercice, les capitaux propres de la société X sont présents ainsi avant répartition bénéfice. يعني قبل ما نعملو répartition bénéfice كان عندنا الكابيتال 4,500 درهم، 4,500 اكسيون، توتال ديال الكابيتال 900,000 درهم. شحال هي 10% ديال الكابيتال؟ هي 90,000 درهم. عندنا غوبور انوفو سولد ديبيتور 5,300. ريزولتا نيت دو ليكزيرسيس 159,300. لا لاحظتو عندنا سولد ديبيتور غوبور انوفو. دونك اول حاجه كنسطرو عليها هادي، خصنا نقصوها هي الاولانيه.
دوكا نقصو الغوبور انوفو سول ديبيتور كنقصو 159 و 300. عندنا réserve facultative 813 et ainsi de suite. Donc les résultats prévoient l'affectation des bénéfices comme suite. Donc ce sont des capitaux propres avant répartition bénéfice. عاد كنشوفو دابا نعملو répartition bénéfice. عندنا dotation à la réserve légale. شحال هي réserve légale؟ هي 5% دايما في الريزولتا de l'exercice. ماشي هاد لي résultats. résultat à répartir دابا هادي résultat نت بحق عندنا غوبور انوفو سول ديبيتور. دونك هادي نقصو من هادي واللي كيسيطونا هما اللي كنعاودو نوزعوهم. Donc, dotation à la réserve légale, 5% résultat à répartir, donc total يخرجنا résultat à répartir, نزيدو عليها 75300, نشوفو واش نوصلو 9000 ولا ما وصلوش 9000 10% كابيتال. إذا ما وصلناش كناخدو المونطون كامل. إذا فوتنا 90000 درهم، 95000 درهم، نزيدو غير الكومبليمون، هذاك الفرق اللي باقي لنا باش نوصلو 90000 درهم. عندنا اتريبيسيون دي زانتيري ستاتيوتير 6%، دايما لي زانتيري ستاتيوتير هما 6%، راه ماشي دايما 6% على حسب لي ستاتيو. عندنا سيغ لو سولد، يعني هنايا راه معطاوناش ريزيرف ستاتيوتير من قصنا دوطاسيون ريزيرف ليغال لانتيري ستاتيوتير نيشان دوزنا لو سولد. Contenu de report à nouveau, un super dividende aux actionnaires. Donc, il y a l'étape suivante. On a une réserve facultative sans doter 30000 dirhams. Donc, on a une réserve légale 30000 dirhams. Ou un super dividende doit être un nombre entier. Il y a un super dividende, deuxième dividende là, les actionnaires. On a كل action, on a عدد صحيح طبيعي. Donc, le report à nouveau, résultant de cette situation. طبعا شي طونا فلوس كيمشيو report à nouveau. كيفاش نحسبوا السوبر ديفيدند؟ دونك ما نعملو يخرجنا لو الصولد ليكسيدون، غنقصو منو 30000 درهم ديال ريزيرف فاكولتاتيف، وديك المونطون اللي عشتنا غنقسمو على نوم داكسيون. يخرجنا إذا خرجنا بالفاصلة غناخدو ديك العدد صحيح طبيعي ونضربو في نوم داكسيون، وديك الفاصلة ماشي شونها، ديك ما نقصو سوبر ديفيدند عشيتونا فلوس اوتوماتيكمون يمشيو غوبور انوفو صوت كريديتور. ولا ديفيدند اي بيي 3 mois après l'affectation de bénéfice. Donc, après 3 mois, on a tous les actionnaires qui ont des bénéfices d'île, dividendes d'île. Donc, présenter le tableau de répartition, on passe au journal les écritures nécessaires, on calcule le capital après la répartition de bénéfice. Elle dit, avant répartition, là, ça va finir avant répartition. Quand l'exercice, au résultat net, كاينه كتبان هنايا افيشي. اذا ما كانتش عندنا ريزولتا نت هنايا اوتوماتيكمون راه تكون افون ابري ريبارتيسيون بينيفيس. كنكونو مي كنعملو ريبارتيسيون ديال الطابلو كيبان لنا لي مونطون ديال افون ريبارتيسيون كيتبدلو. دونك ندوزو الطابلو ريبارتيسيون، ومن بعد ندوزو الجورنال، ومن بعد ندوزو ديال لي كالكول لي كابيتال. قلنا هادو هما لي كابيتال افون ريبارتيسيون. اوتوماتيكمون مع الراس ديالي كنشوف انا كنحلل، كتبان انا الكابيتال ما يتقاش، الكابيتال عمره ما كيتحدى الا كابيتال خاص يتحدى. اما نعملو ديمينيسيون دو كابيتال ولا لاغمونطاسيون دو كابيتال، اما امورتيسمون دو كابيتال ولا ريدكسيون دو كابيتال كيتسمى، ولا اوغمونطاسيون دو كابيتال دا الشابيتر ديالو بوحديتو. وكنلاحظو غوبور انوفو يمشي، غنقصو هو اول حاجه نقصو. ريزولتا نت ليكزيرسيس ما تبقاش غتفرغ. ريزيرف ليغال عندنا 75300 نزيدو على ريزيرف هذا ليغال. ريزيرف فاكولتاتيف 813 عاد ريزيرف فاكولتاتيف 30000 درهم اي انسي دي سويت. دوك ندوزو للتصحيح. دوك نوطي ليكزيرسيس وندوزو للجواب. دوك ندوزو الريبونس او كيسيون نيميرو 1. Donc, on a la répartition. Donc, on a le total des résultats net à répartir 159,300. On a un rapport à nouveau sur le débiteur qu'on a reçu. On a un résultat net à répartir. Maintenant, on a une réserve légale. دايما كتساوي 5%. 154,000 درهم اللي خرجتنا ب 5%. غتخرج 7700. إلا زدنا على التوتال ديال الريزيرف ليغال اللي عندنا في البيرو افون ريبارتيسيون بينيفيس ما نوصلش 90000 كابيتال. دونك مخصناش نوصلو 10% ديال الكابيتال. شحال عندنا كابيتال؟ عندنا 900,000 درهم. من بعد كنقصو انتيري ستاتيوتير 900,000 درهم مضروبة في 6%، هي تعطينا 54,000 درهم. دونك شحال عندنا ليكسيدون على السولد هي 154,000 درهم ناقص 7750 ديال ريزيرف ليغال، وناقص 54,000 ديال انتيري ستاتيوتير على برومي ديفيدون، عطيتونا 92,300. بعد قال دوتي ريزيرف فاكولتاتيف 30,000 درهم، كنزيدو واحد 30,000 درهم نزيدو ناقصوها. وهنا عندنا سوبر ديفيدوند نومبر اونتي.
دوك كيفاش نحسبوها السوبر ديفيدون؟ هو 92,300 غنقسمو لنا غازا فاكولتاتيف، عيطونا شي حاجة فلوس غنقسموها على نومبر داكسيون، ها هي 92,300 ناقص 30,000 غنقسموها على نومبر داكسيون غتعطينا 13,844. قالك خصو يكون ان نومبر اونتي، يعني عدد صحيح طبيعي. كيفاش نعملو ان نومبر اونتي؟ غناخدو 13 درهم، دوك 13 غنضربو في النومبر داكسيون 4,500 غتعطينا 58 و 500. شحال عطيتنا غوبا نوفو؟ 3,800. دونك ملي نجيو نطابلو ديال ليكريتور جورنال شنعرف؟ دوك عندنا ريزولطا نت ليكزيرسيس هي 159 و 300، نقصنا منها غوبا نوفو، نقص منها لي ريزيرف، عندنا جوج ريزيرف ليغال ريزيرف فاكولتاتيف، وعندنا اسوسي ديفيدوند ابيي هما لي زانتيري ستاتيتير زائد سوبر ديفيدوند، وعندنا غوبا نوفو صوت كريديتور. دونك فولونتي طابلو اي بون. نكملو كيسيون سويفونت، ندوزو ليكريتور او جورنال. Donc, ندوزو الجورنال ديالنا، قلنا عندنا ريزولطا نت ا ريبارتير على ريزولطا نت ليكزيرسيس هي 159,800، نقصنا من أول حاجة غوبا نوصل ديبيتور، عندنا جوج ديال لي ريزيرف، ريزيرف ليغال مع ريزيرف فاكولتاتيف، عندنا اسوسي ديفيدوند ابيي قلنا هو لي زانتيري ستاتيتير مع سوبر ديفيدوند 112,500 كنجمعهم بجوج، وعندنا غوبا نوصل كريديتور لي شاطولنا 3,800. وقالولنا ابخي 3 موا خصنا ديال خصنا فيرسمون aux associés ديال ديفيدوند 3 mois après la répartition bénéfice. Donc, je n'ai associé dividende à payer qui compte crédit. Elle a fait débit en solde. باش نعطيهم اما كنفيرسولهم في كونت ديالهم ولا كنعطيهم شيك يمشي يشدو الديفيدوند ديالهم. دونك كنديبيتيو الكونت اسوسي ديفيدوند ا بي 44,65 مع الكونت ديال لا بنك. دونك ليكريتور سي سامبل مفيهاش شي حاجة صعيبة. دونك باقينا ريست troisième question هي capitaux propres après. Donc troisième question, calculer la nouvelle situation. Donc نشوفو situation après la répartition bénéfice كيفاش تصبحات عندنا. Donc avant répartition bénéfice كان عندنا capital 900,000 درهم، ريزيرف ليغال 75,300، ريزيرف فاكولتاتيف 813,000، غوبا نوصل ديبيتور 5,300. هادشي اللي كان عندنا avant répartition bénéfice. Donc من بعد ما عملنا الطابلو ديال répartition bénéfice شنو صبح عندنا؟ كابيتال متغيرش بقاو 900,000 درهم، ريزيرف ليغال كانت عندنا 75,300 زيدنا في الطابلو ريزيرف ليغال 7,700 أصبح عندنا 83,000 درهم مونطون ابري répartition bénéfice، ريزيرف فاكولتاتيف كانت عندنا 813,000 زدنا عليها واحد 30,000 درهم أصبحت عندنا 843,000 درهم، غوبا نوفو كانت عندنا افون ريبارتيسيون 5,300 لاحظتو هي الأولانية كيف نقصناها أصبح عندنا زيرو، وخلقنا واحد الكونت جديد في الآخر غوبا نوفو صوت كريديتور، نزيد صوت كريديتور هنايا، دونك افون ريبارتيسيون مكانش عندنا بحق ابري ريبارتيسيون كانت شاطتنا واحد 3,800. دونك هذا هو نوفيل سيتياسيون ابري ريبارتيسيون بينيفيس.